السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، إن شاء الله تكونوا لاباس. في الفيديو تاع اليوم راح نحكي لكم على فوائد الكزبرة، أو كما نسميوها حنايا في الشرق الجزائري نسميوها الدبشة، هذيك اللي نحطوها فوق الشوربة. احنا نحبوها بزاف، نستعملوها ديما في الأكلات نتاعنا. هي مفيدة بزاف للطيور نتاعنا، سواء كان الطيور الكناري أو الحسون أو الباجي أو جميع طيور الزينة الأخرى. نروحوا للفوائد نتاعها ونبداو بأول فائدة اللي هي تعدل من حموضة المعدة، وتستعمل لعلاج فقدان الشهية، وهي مهدئ للأعصاب وتقلل الألم. تحتوي الكزبرة على العديد من المواد المضادة للأكسدة، وبالتالي فهي جيدة في علاج الطيور من الإصابة بأمراض التشحم. تحارب الالتهابات وتعزز مناعة الطائر، وتحارب مرض السرطان. تحسن الذاكرة وتقلل من أعراض التوتر. تعتبر الكزبرة مضادا للبكتيريا والفطريات، مما تساعد على محاربة الأمراض والكائنات المسببة للأمراض التي تنتقل عن طريق الغذاء، مثل السالمونيلا. تحمي القلب والشرايين، وتعتبر علاج فعال للعيون. كانت هذه يعني أهم الفوائد تاع الكزبرة. يعني هي عندها فوائد بزاف، أنا خيرت لكم الأهم نتاعها برك. نمدوها للطيور نتاعنا مرة في الأسبوع أو في العشر أيام. الطيور نتاعنا يحبوها بزاف. المرة الأولى قادر ما ياكلوها لكش، بصح من بعد يعودوا ياكلوها بشارها كما راكم تشوفوا في الفيديو. هذا الطيور الباجي اللي قاعدين ياكلوا فيها. لهنا وصلت نهاية الفيديو، إن شاء الله نكون فاتكم ولو بالقليل. وصلت للحكمة اليوم اللي تقول: الدنيا دفتر الإنسان، أجمل بداياتها الصداقة، وأروع مواضيعها الصراحة، وأحلى سطورها الذكريات، وأغلى أوراقها الوفاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.